صباح الخير. طبعا هذا صوت العصفور، هذا صوت العصفور من يبدأ يغرد، يعني نهاية، مو نهاية الشتاء، بالشتاء، بما معناه انه راح يجي الربيع، راح يأتي الربيع. الربيع، الله ما احلى الربيع. بس وين الربيع هنا عندنا؟ كلنا شتاء بشتاء بمطر ثلوج. يلا ايش تسوي؟ هاي الثلوج بدت شوي تذوب من هاي الملعب مال كرة القدم. زين هذا هاي ملعب صغير قريب المدرسة. دائما يسوون ملاعب قريبة عن المدرسة حتى يلعبون فيها الطلاب. يلعبون كرة قدم، رياضة. هاي بقايا الثلوج، بعدها الثلوج. شنو هذا الحصى بالقاع ما زال. اي يابا ايش وقت يشيلوه؟ قصدي ما هم يبقوه الى نهاية الشتاء يشيلوه. هذا بعض التلال الصغيرة من الثلوج. زين يابا، وهاي الطيور منتشرة هسه تغرد، هيك طيور صغيرة. نهاية يعني قرب فصل الربيع تشتغل، تظل تغرد. في الواحد يجي بعض الأمل يعني، وليس كل الأمل، بعض الأمل. بعض الأمل شوي من يسمع صوتهم. زين عيني هاي مشي الأمور والله كريم. نتأقلم شوي شوي، الله كريم. شوي بارد هاي البلد، بارد، هذا بارد. شو تسوي وياها والله كريم. ها هي نسوي الحمد لله. يلا شكرا جزيلا. هاي شوفوا بقايا الثلوج، بس ما نعرف هسه باي لحظه تذب ثلج. هذا الاول، الثاني، الثالث ايضا بيه ثلوج. يعني بقى كانت بس مطر وهيجي، بس حلو المطر، احب المطر من زمان. تذكرون من كنت اقول لكم اعشق المطر؟ تسوي هي حشر مع الناس عيد وياها نمشي الامور. يلا يلا شكرا جزيلا، bye bye.